السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. هذا الفيديو راح تشوفوا فيها مواجهات نارية، فيها ضرب قناص حلو. فتت بين squad لحالي، فتت بين squad وكان بايدي بس ال AWM، فالنتيجة كانت انه، فشوفوا النتيجة شو كانت، انه دخلت بين ال squad وما استخدمت سلاح بس ال AWM، فكان مواجهات حلوة. اتمنى انه يعجبك ال game. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا السابقة، وحطوا لنا like وتعليق حلو على ذوقكم، وشيروا الفيديوهات لجماعتكم وعلى على التواصل على البرامج التواصل الاجتماعي كلياتها. لا تواخذوني عم بتلبك بالحكي، عيوني لهلا مالي نايم، صار لي 24 ساعة لهلا مالي نايم، فلسه بدي اعمل مونتاج، بدي شي 3 4 ساعات لحتى اروح نام، فلا تواخذوني انه عم بتلبك بالحكي. وهلا بشي اترككم مع الفيديو، مشاهدة ممتعة والسلام عليكم. لما تسمع صوت ال BKC اهرب من المنطقة، لانه ارضك رح تتزلزل بمحرقك. ليه ملك الله headshot مسجل باسمي، باع الاحتراف باع كيف الحويات تولع، كيف تولع وما تخلي فيها لاعب، ال map كلها على اللوبي يرجع. ولك انا المعاقب دايما ادخل بيه، حتى ال hack ما فاز اصلا بجلد الهاكات، تاني ماخذ امتياز. وعدك ما يخلص مخزني الا وانت منحني، نازل knock تصيح لا تفنش ارجوك عيفني. واني ليك ليك على اساس شو ما يلعبوا تقييم، على اساس شو ما عم يلعبوا تقييم. ياك دوسي يلا طين بالحضان. سامع الصوت. والله معي طاوة. طقطقهم. تعال تعال تعال. لقيت مخزن موسع على الطاوة فخامة يا زلمة. ايه شباب، حرامية سلاح؟ انا؟ معي shotgun 2. الله اكبر، شو معي سلاح انا. تعال تعال shotgun، تعال وينك؟ تعال خذ لو فوق. إيه. ريح لي حالك انت. لقيت SCAR، لقيت SCAR، لقيت SCAR. مين بده سلاح؟ معي shotgun انا. مين معه shotgun؟ تعال خذ. معي يوم. رقم 2 معك انا، يلا. هدول عندي. جيتك. دير بالك يكونوا واقفين على الباب. عندي واقفين على الباب. شو على البناية؟ القانين ببعض. ايه فتح. ايوه ليه؟ ريح لي حالك. لك ما عم يدخل عندي. بسمع صوته. لا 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 لا، وراك عندك كفو. kill kill kill. شباب هون هون هون. Mark the location. كلك دمج شباب محل ال enemy. Mark the location. في واحد هون، في واحد ايوه هنيك محل ما اشرت لكم. bot محترف هذا، معه force. طيب خلوني اطلع. لسه في واحد scope 3 حدا بده. شفطته. بس هي scope 3 جبلت. مين عم يعبي الدم؟ لا لا ما عم بدم. طيارة وراي. ما يعني في بشات ما بلو. ما هو لازم. صدقتك صدقتك، في بشات ما بتلوت، صدقتك. إيه. بيطلع روحي لحتى اشيلكم على الصندوق، هلا جاي تقول لي في بشات ما بلوت؟ لا خلاص خلاص. طيب. رجعنا على اللوب. في طلق اخضر اذا في زيادة. ما حدا بده يسوق. تاخذ، حطيت طلق اخضر تحت السيارة، انا بسوق يلا. انا بسوق مشان تسرقوا الكيلات يلا. لا والله بس انا الاعدادات Let's go. كم بدي اعطس من ورا ال bot ما عطست يا زلمه. وربي خوفي من انكم تسرقوا ال bot ما عطست. راحت العطسة ضلت بنفي. سيارة. سيارة. لا لك حاج لا تفنش. طيب لا لا ليش تفنش يا بلبوس؟ هذا هذا اليوم كان معنا بالطيارة. I got supplies. بس خلينا نوقف السيارة توقف. ما وقفت خلاص، روح روح جيب السيارة جيب السيارة تنشوف وين الدروبات وين الفليرات نروح. flare flare قدامك. طيب بدنا سيارة عم بتلوتوا. سيارتنا هي. يا كابوس هدول راح يجيبوا لي جلطة هدول الجوز. ها احكي لك شي كلمة. ليك لسه عم بيقول ما معنا loot، ليك ال loot عم ينزل يوقع منهم يا زلمة. معي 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 تعال. I got supplies. انا شنطتي فاضية يا زلمة، شنطتي فاضية، انا لازم بحكي ما عندي loot. يا طيبة يا طيبة، شو عم يصير معه هذا؟ يا تاون عيانا واشتقنا لك والهوى نادان. روح على روزوك، على بوشينكي، على هذا الطرف، على سكول. بوش بس اثنين. ها ثلاثة ثلاثة هنا. بوش يلا خنبش. لا لا يلوحنا ال red zone. وين وين؟ تعال وقف السيارة قدامي، تعال. تعال شيلني، تعال شيلني، تعال شيلني، تعال شيلني، تعال، تعال شيلني، تعال. كيلات ولا مين مات؟ كيف مات؟ شو؟ knock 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 knock. اعطيني قنبلة، اعطيني قنبلة. كابو sniper، ارجع ارجع قنبلة، sniper ارجع قنبلة. ما بشت ما بشت. قنبلة عندك بالحضن. بالحمام هو. واحد بالحمام. لك ترجعوا للوبي يلا. يا زلمة واحد بغى يحكي معكم، والله ما بعرف ليش ما بتسمعوا الكلام خيو. مين هذا عم يضرب علي؟ من وين عم تضرب علي انت؟ ماني راجع ما كنت متت على فكرة. كل هالضرب علينا؟ يا طيب. بالبيت بالبيت، واحد على السطح. بين لي راسك عمو. ابلع. GSG هذا. لا لا تاني فوق، دير بالك. تاني. ما راح ما راح ما يدمر السيارة. يا طيبة يا طيب بعرض امك، طالع لي راسك. لك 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 لك، شو هاد؟ سريع هذا، هذا سريع اللي على السطح. ها نزل دمجته headshot بالبيت. ليك ليك ليك. طارت الخوذة. خداك طارت خوذته. ابلع اسفة. اسفة. اي والله اسف. يلا نحن اسفين على ال headshot هاي. انا بس بدي نزل هذا اللي على السطح، هذا اللي على السطح. طيب ماشي. برأيي تبوشو يعني ما ضل خوذات. خليني بس في 24 اذا بدك. ها لا ما بدي، بدي سلاح، بدي درعم. انت قناص وانا قناص، ال squad صارت هلا. انطيني وجهك، انطيني وجهك. ما يستحي على حاله. يلا يلا بس اللي على السطح. عبي عبي. تسمعني تسمعني. رفقاتك ما يتوبون، رفقاتك ما يتوبون. مثل كل message تبع لهم. نوبية يعني تبع الكبارتية. اثنين نقطة كمان. لا لا لا. يلا على اللوبي. اسفة والله نحن، والله نحن اسفين، نحن الاسفين. و GSG lobby. يلا رجعناهم على اللوبي هذول. انت بيا صنايا؟ خوذة ما ضل يا زلمة، ليك حرام عليك. انت بيا صنايا؟ هاي اسفة قاعد تحكي. كل قائد ال squad يقول اني اسف. يلا روحوا على اليوتيوب واكتبوا قهرمان الكردي. يلا قالها اني اسف يا اسفة يا طيبة يا طيبة. كأنه لقيت حدا هون؟ لا دستور وما في بنزين. والله عار والله عار والله عار. بس تعال تعال دير بالك على السيارة اللي ورانا. عاف السيارة، عاف السيارة. هو ترى نزل. قهرمان الك واحد camper هنيك. ابلع لا تجي تكمبر. ابلع ابلع. ال zone راح ياكلنا. ها صغير كثير. تعال ارجع لورا لانه في عالم ورانا كمان. هي اوه يا وحش. لا تلعب بالنار حبيبي. ابلع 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 ابلع. جيب السيارة تبعنا او تعال على الموتور. تعال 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 تعال. هذول اثنين knock، بقيان واحد منهم. بس يعني ال zone مو لصالحنا. ماشي بس نخلص هذول بلا ما يموتوا بال zone، منزلهم knock انا. يلا بيروحوا من كيسي هذول يا زلمة، بيروحوا من كيسي هذول. دير بالك والله حرام يروح ال game. واحد مات الله يرحمه. الله ينحق يلحق. يا العالم مين قاعد تضرب؟ تعال. سموكات، شوف سموكات. هن هون كم شفته. هسه على الموتور، على الموتور، على الموتور، على الموتور، على الموتور. ما بيموت، ما بيموت، والله ما بيموت. يلا رجعت على اللوبي لو لا؟ قول له روح اشترك بالقناة. يلا روح اشترك. ليك ليك ليك، سيارة على اليسار، يا يمين. ايه ليك ليك، واحد قدامنا، واحد. على اللوبي. روح اشترك قناة قهرمان كردي يلا. لا يا الله ال zone. قناة قهرمان الكردي روح اشترك بيها يا حبيبي. قهرمان الكردي راح تشوف فيديو على اليوتيوب ان شاء الله قريبا. تعال هذا اللي جنبي، تعال. روح على اليوتيوب واكتب قهرمان الكردي. يلا انت كمان علوبي يلا. هلا تشوف كلمة تبع الام. والله ال zone راح يحرقنا يا اخي. والله هلا بس تشوف كلمة تبع الام خبي راسك تمام؟ لا. نشيل سموك. شفت الكلمة message ولا لسه؟ بعرض اختك. حمودي وين؟ حمودي وين؟ يلا ارجع انت زاد. روح على اليوتيوب واكتب قهرمان الكون، قهرمان الكردي. يلا روح، يلا انت كمان. لا لا، واحد ورا العربية قهرمان مكمبر. ايوه عاش ايدك لك حبيبي. واحد واحد عندك قهرمان علوبي ولك علوبي. يلا يلا روح على اليوتيوب واكتب قهرمان الكردي. يلا عاش ايدك والله كله بالأم. تعال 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 تعال، وقف وراي، وقف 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 عاش وقف. ايدكم والله. وين انت؟ يلا لقلقت. هاي وراك. ارقص. 19 kill. راح تشوف الفيديو على اليوتيوب تمام؟ قهرمان الكردي واشترك بالقناة. نار يا حبيبي نار. والله عاش ايدكم.